أهالي قريتنا الحبيبة، بسم الله الرحمن الرحيم، ولكل أبنائنا بالمسيح ندعوكم إلى اجتماع تشاور بخصوص هالاشياء البلطامة اللي عم تعملوها. مكتوب علينا نحن نضلنا لابسين اسود هيك. حكي كنا حكينا. ما بعرف اذا اخذت شيء من او بالعكس جربت ما اخذ شيء من كراميل، بس انه واحد بالنهايه في شيء بشخصيتك يعني بترجع بتلاقيها هي ذاتها بالفيلم الثاني. في طريق تودي شوي شوي كنا مشينا، أو كان في شي درب يوصل بيني وبينك كنا لقينا. وبعدين يمكن انه انا صرت من وقت كراميل لهلا، يمكن تغيرت نظرتي للاشياء اللي حوالي، للعالم، للحرب يمكن، او المشاكل اللي عم نعيشها، يمكن لانه بدي ربي ابني يمكن مجتمع عبالي يكون عايش بسلام ومجتمع صالح. بيني وبينك نحن مش شايفينا. مين؟ أنا إيفون، افتحوا. جوليان فرحات، وكان دوري بفيلم نادين ربيع. كتير بروفيسيونيل، بذات الوقت كتير حميم، يعني كتير كلوز، بتحس انه مع شخص مش عم تشتغل مع بوس، مع حدا عم يعطيك اوامر، بتقعد تطلع فيك، بتفهمك شو بدها منك وبتتركك انت تتعبي. سمير عواد دوري بالفيلم، خوري الضيعة. نادين متمرسة، يعني حلت تكون منيحة، مش أول فيلم بتعمل. ثاني شيء الواحد ما في يقول عن زيتته أكلين، نادين من أهل البيت، يعني نجامل بعض ونقول ما هي كويسة، خلقها كويسة، بدها شهادتي يعني. يلا حطي وزيدي وما تخبي حشيشة قلبي. إيفون مقلوب، وبالفيلم بقي اسمي، كان اسمي إيفون وما حبت تغيره نادين، طلبت منها تغيره ما غيرته، بقي اسمي إيفون. مين؟ أنا إيفون، افتحوا. في مرة بتذكر أنا في مشهد عم يعملوا ممثل مثل حلو كثير، قلت لها أنا نادين لا بقى تعيديه هيدا فرجي. طلع وقفي حدا قال لا عيد سيد، لا بده يعيد. قالت له ما تمثل، اعمل لي المشهد عفوي، ما بدي اياه تمثيل، انت عملته هلا كانك عم تمثل. بتحب العفويه، مشان هيك اخذتنا كلنا، ما حدا منا بيمثل. شو بك يا ايفون؟ مرتك قديسه يا مختار، قديسه. مرتي قديسه، مرتي عجيبه. اسمي كلود باز مصوبة، اسمي بالفيلم تقلى. نادين قريبة من الكل، كانت قريبة منا كلنا بشكل بتحسسك بالأمور الحياة الطبيعية اللي بتمرق فيها كل يوم. خالد مزنر ألف موسيقى الفيلم. هون كتابة السيناريو عم تنكتب بالبيت وأنا عم بكتب الموسيقى بنفس الوقت، فكنا نزيد على بعضنا أفكار. يعني هذا إذا بدك حظ لمؤلف يكون عايش مع مخرج فيلم، تقدر تصير الموسيقى أكثر ملتزقة بالنتيجة النهائية. خلي لي امي وامه لخالد اكيد بهيدي المهمه، بس جربنا قد ما فينا. يعني انا فتره كتابه الفيلم كانت شيء بيضحك كثير، ولازم تسال رودني وجهاد على هذا الموضوع، لانه كنا عم نكتب الفيلم ووليد معنا بالبارك حتى بهيدا، وثلاث ارباع الاوقات انا اكون قاعده معه بالبارك لانه هو كثير معلق فيه وما بخليني ابعد عنه. فهيك انكتب الفيلم لمده سنه مع وليد معنا وين ما كان، نحن وعم كل الوقت. فترة أكيد فترة التحضير وفترة التصوير أصعب، لأنه هون اضطريت أبعد عن وليد شوي، وهون اجت مهمة الأهل أكيد اللي محاطينا كل الوقت وساعدونا، مجبورين يعني ما فينا نعمل غير هيك. مش هينة تفوت على الفرش بالليل وتضل قاعد مع مخرج الفيلم، يعني عمل إذا بدك متواصل على سنتين، ما بعد عندك يعني صار الفيلم عيشتك، بس شيء حلو شيء نقيناه. كل مرة بقول خلص هي آخر مرة وما بقى أعيدها بحياتي وما بقى أعمل فيلم بحياتي بس واحد لما يخلص خلص يعني بيرجع بينسى كل التعب وكل هيدا. حلو.
طحيها وش طحيها